نعمة كريم، نعمة كريم. شبك يا زلمة؟ ما تواخذني تفركشت. دير بالك على حالك. حقك علي. 5000 دفعة أولى البطارية الجديدة، 5000 تعباية خزان مي، 600 حق ربطتين خبز، اللحمة بلاها هالشهر، 5000 أجار سرافيس للأولاد. لك آخ، لك الله يلعن هالعمر، ديون ركبتني ما عم لحق مصاريف. شو عم ساوي أنا؟ يا حبيب، وقع جزدانك. تفضل. شكرا كثير. ولو نحن اخوة. لسه في خير، لسه في خير، لسه في خير. اخ، طقم العالم منتوفة وعايفة حالها، عم يجي كفي عليهم. الله يفرجها احسن شيء. لا، وين جزان؟ يمكن نسيته بالبيت.